Hello, madam. عليكم السلام. Check madam اتفضلي كل شيء موجود. Yes. How much this من عالشتينو. 8 دينار. Last I give you 7 دينار madam. For you. Okay. كويتيوች እኮ በስማ አይቻሉም እኮ ኃይለኛ ናቸው. هاي حلو هذا في اسود كل شيء في لون شيك. اصفر موجود madam هذا اصفر. I want this one. اوكي madam. كويتيوች ሲገዙ ነው በቃ ሰብሰብ አድርገው አንዴ ነው የሚገዙት እንዴት አንዲት እንደበርስ. Yes madam 8 dinar. Same price madam. I give you 7 for you. ما يجي 5 ما يجي مدام ان شاء الله انت تكتارشي ነው ጥብቂና ان شاء الله توتال بسوجش ዲስካውንት ኦኬ ማዳም የተባረከች ዛሬማ መክፈቻ ነው በቃ ሰራው ሸቀልኩኝ هذا بناطيل 18 يس نيو كولكشن هذا ديور يمشي اوكي حلو مدام هذا فري سايز يس يجي عليك هذا فرس كوبي هذا مديم هذا يس مدام يجي عليك يتمطط في بلاستيك في بلاستيك انت مش دبه انت ما شاء الله جسمك حلو مدام لا كم هاكر هذا يجيب 17 يس شقلكو يارين اسقمጭ ልምጣ ሸቀልኩ ዛሬማ በቃ ሸቀላ ተጣጣፈ እግዚአብሔር ወደኛ በቃ يس مدام هذا في شيء فانيلا اسود تحت موجود مدام سعادة تبقينا في موجودة هذا في تبين براند في الو في بولو كل شيء في ان شاء الله اعطيني مدام هاتني كويتي እኮ አይገዛም በቃ لا ታርኩ እንዴት እንደሚያስደስት ሁለት ኮይቲ ከመጣ በአንድ ቀን በቃ ፎሎ አስዋድ ኦኬ مدام ما تبقينا من النفوق لا تشيكي مدام دريسات في دريسات كل شيء موجودة كمان ايوه هذا مدام this one how much هذا 8 دينار 8 دينار يس اني ما هذا بعد في الو لا هذا نزلش ما نبشك هذا حلو عليك لا ما يبقى هذا ايوه هذا يبقى ان شاء الله مدام هذا فري سايز تشيكي مدام كريمي هذا كريمي زاري شققلكو انزين سوي توتال هاو ماتش يس تبقين شيء زياده يس مدام بس تبقين بعد ما في اوكي I want only this one only this one yes madam ان شاء الله سوي توتال this ان شاء الله هذا لا تخلطين شوي كم مدام كله ايه 85 دينار 85 يس 5 دينار اوكي اقول لك بطاقه ان شاء الله بطاقه اشوف حطي اوكي حطي مدام ما يجي عليش مدام ما يجي ثاني بطاقة استغفر الله ما في فلوس يعني ما في فلوس يا ربي دخيلك اشوف بطاقة ثانية وين حطيتها في موجود بطاقة ثانية واجد ايه ما يجي مدام ما يجي في كاش مدام لا ما في كاش جربي من التليفون تليفونك ان شاء الله مدام تليفوني ما يجي مدام ما يجي ليش ما يجي اصبري بشوف بابا عشان يجي يدفع زين اوكي حبيبتي انا برجع اوكي شكرا مدام ليه ما في كاش مدام ترى شو بتجي نعرف مدام هذا بخلي بابا يجي انا يجي مدام ما تاكل ما في فلوس ايه انا يجي وش ما شكرا كثير وش ما تقيتها بتقسى مالتها والنوي